أشكر كل واحد منكم اللي جاهد واللي اشتغل واللي تعب معنا، ولو مش منكم اليوم ما كنا عم نحتفل هالانتصار التاريخي ومرحلة جديدة لتاريخ زحلة. بهني كل زحلاوي، لأنه راح تشوفوا بالأيام الجاية إنه الخط اللي اخترتوه هذا الخط اللي بده يحمي هالمدينة، اللي بده يحمي كل بيت، كل عائلة. نحن الخط الاعتدال، الانفتاح، نحن مش مسكرين. طبعا اليوم هذا بلدية، ووظيفة البلدية بناء، بدنا نبنيها، بدنا نبني مدينتنا، المدينة زحلة، المدينة العظيمة اللي التاريخ معكم. 12 سنة اللي مرقوا، تقدم لزحلة خدمات كبيرة، هذا وعدتكم فيها، واليوم صارت شيء قدامنا. إن شاء الله السنوات الجاية، إن شاء الله السنوات الجاية راح نشوفوا أكثر وأكثر، والخدمات راح تكون مشاريع كبرى، وكمان فوق هاي خدمات شخصية. يعني كل بيت بده يحس إنه هالبلدية حده، كل بيت، كل بيت، بكل حي، بكل عائلة بدنا نخلي يشعر إنه في بلدية. ما في شيء مكتوب، أنا عم بحكي من القلب، أنا بحكي شعوري، شو بحس لهالمدينة، لهالشعب اللي بيستاهلوا وبيستحقوا كل شيء منيح. مر عليكم أيام صعبة، وطالما نحن موجودين بدنا قد ما فينا نحن ناخذ الخيارات والقرارات اللي بتوحد وبتبني هالمدينة هاي. هذا وعد مني أنا. ما جايين بروح تعدي، ما راح نتعدي على حدا، نحن قد ما فينا بدنا نوحد هالمدينة. القرارات السياسية اللي بدنا ناخذها، الخط السياسي اللي بدنا نتبناها، هذا الخط السياسي اللي بده يكون الانفتاح. بدنا نفتح، ننفتح مع جوارنا، بدنا نعيش مع جوارنا. بدنا خط الاعتدال حتى نحن نقوي اقتصادنا. ما في الاستقرار السياسي هو اللي بيجيب الاستقرار الامني والاقتصادي، وهذا بفتكر هذا اللي بهمكم كل واحد منكم. بهمكم انه تكونوا مرتاحين، مرتاحين ماديا ومرتاحين امنيا واقتصاديا، هذا همنا نحن. وان شاء الله الايام الجاية الله يساعدنا نقدر نفتح نأمن هالشيء لهالمدينة لهالشعب. الشعب تبعنا كان زحلة حكت ونحن رح نسمع. رح نسمع. بدكم استقلالية، رح نكون مستقلين، وراح قراراتنا تكون قرارات مقربة جدا من أفكاركم. وهذا الوعد اللي نحن بدنا نعطيكم اياه هلا. بدي اقول كلمة صغيرة عن شهيدين حي اللي ما وصلوا معنا، عم خيي طارق وخوا اللي اشتغل من كل قلبه لحتى يوصل، واشتغل لحتى يوصل زملائه واصدقائه. انا متاسف انه ما ظبطت معنا، بس انت رح يكون لك دور اساسي بهالبلديه لاحقا. وكمان سوريا فايت. سوريا فايت كمان نحن متأسفين انه ما وصل مع زملائه، كانت قريبة جدا، كان بعد دفشة صغيرة كان وصلوا كلهم، ولكن مثل بتعرفوا الظروف. ونحن بنشكر كل زحلاوي اللي كان معنا، وبصورة خاص الفريق العمل كان كثير منظمين، غير المنظمين واشتغلوا معنا.